أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل بنا الكلام أحبتي في الله تعالى إلى الآية 50 من سورة البقرة. قال فيها الباري عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. طبعا بعض الناس يقرؤونها وإذ فرقنا بكم البحر، مع أن الصحيح وإذ فرقنا، الراء مفتوحة. نأتي إلى تفسير هذه الآية. قال الإمام العسكري عليه السلام: قال الله عز وجل: واذكروا أنتم اليهود الذين مع النبي صلى الله عليه وآله أسلافكم من اليهود السابقين الذين أنجيناهم من آل فرعون ومن الغرق. إذ فرقنا بكم البحر، فرقة، كل فرقة تمر من شق خاص لها، ينقطع بعضه من بعض. فأنجيناكم هناك وأغرقنا آل فرعون وقومه وأنتم تنظرون إليهم وهم يغرقون. وذلك أن موسى عليه السلام لما انتهى إلى البحر، تدرون فرعون خلفه، أوحى الله عز وجل إليه: قل لبني إسرائيل جددوا توحيدي. هذه اللحظة الحاسمة والقلقة، هنا أنتم جددوا عهدكم مع الله عز وجل أولا بتوحيده، الله يخبركم ذلك. وأقروا بقلوبكم ذكر محمد سيد عبيدي وإمائي، وأعيدوا على أنفسكم الولاية لعلي أخي محمد وآله الطيبين، وقولوا اللهم بجاههم جوزنا على متن هذا الماء، فإن الماء يتحول لكم أرضا. فموسى عليه السلام لما وصلوا إلى البحر أمامهم وفرعون وجنوده خلفهم، هنا قال لهم جددوا عهدكم بتوحيد الله، وتقرون بنبوة النبي محمد صلى الله عليه وآله، وكذلك بولاية علي عليه السلام وأهل بيته الطيبين الطاهرين أخي رسول الله صلى الله عليه وآله. هذا في ذاك الزمان، في زمن موسى عليه السلام. فإن الماء يتحول لكم أرضا عندما تقروا بهذه الأمور. فقال لهم موسى عليه السلام ذلك، فقالوا: أتورد علينا ما نكره؟ وهل فررنا من آل فرعون إلا من خوف الموت؟ أنت تريد أن تغرقنا في البحر ونقتحم في هذا الماء الغمر بهذه الكلمات اللي تعطينا إياها؟ وما يدرينا ما يحدث من هذه علينا. إذا قلنا هذه الكلمات أقرينا بالتوحيد وبالنبوة وبولاية أهل البيت، معقولة احنا نتجاوز هذا البحر؟ مستحيل. فقال لموسى عليه السلام كالب بن يوحنا، هذا الظاهر كان موالي لموسى ويأتمر بأوامره وينتهي عن نواهيه، كان هو كالب على دابة له، وكان ذلك الخليج 4 فراسخ. قال له: يا نبي الله، أمرك الله بهذا أن نقوله وندخل الماء؟ قال: نعم. قال: وأنت تأمرني به؟ قال: نعم. فوقف وجدد على نفسه من توحيد الله ونبوة محمد صلى الله عليه وآله وولاية علي عليه السلام والطيبين من آلهما ما أمره به، ثم قال: اللهم بجاههم جوزني على متن هذا الماء. ثم أقحم فرسه فركض على متن الماء، فإذا الماء تحته كأرض لينة، حتى بلغ آخر الخليج ثم عاد راكضا. وهذا الأمر أمام بني إسرائيل. ثم قال لبني إسرائيل: يا بني إسرائيل أطيعوا الله وأطيعوا موسى. جاي يشوفون بعينكم أنا استازيت هذا الخليج وعبرت ورجعت، وكان كأرض لينة. فما هذا الدعاء إلا مفاتيح أبواب الجنان ومغاليق أبواب النيران ومستنزل الأرزاق وجالب على عباد الله وإمائه رضا المهيمن الخلاق. فأبوا
وقالوا نحن لا نسير إلا على الأرض. قالوا أنت صحيح شفناك بعيننا، اجتازيت هذا البحر ومشيت عليه وهو كأرض لينة، ولكن نحن لا نقحم أنفسنا في هذا الماء فنحن نغرق. فما اتبعوا نبي الله موسى في ذاك الزمان، وقالوا نحن لا نسير إلا على الأرض. فأوحى الله تعالى إلى موسى هنا أن أضرب بعصاك البحر. هنا عندما رآهم موسى عليه السلام أنهم لم يتجاوزوا البحر ولم يدخلوا فيه ولم يأتمروا بأوامره ولم يطيعوا الله ويطيعوه، وكل أمره إلى الله عز وجل، فأمره الله أن يضرب بعصاه البحر وقال له قل اللهم بجاه محمد وآله الطيبين، لما فلقته ففعل فانفلق وظهرت الأرض إلى آخر الخليج. فقال موسى عليه السلام ادخلوها، بعد شنو حجتكم؟ هاي الأرض أمامكم الآن. قالوا الأرض وحيلة نخاف أن نرسب فيها، يعني ندخل بها نغور فيها. فقال الله عز وجل يا موسى قل اللهم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين جففها. فقالها نبي الله موسى على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام، فأرسل الله عليها ريح الصبا فجفت. هذه ريح الصبا ريح معروفة عند العرب، تضرب القفا، قفا المصلي، لأن هي تستقبل القبلة، فهي تحن إلى الكعبة وتصبو إليها، لذلك سميت ريح الصبا، يعني اتجاهها نحو الكعبة، وهي ريح طيبة النسيم. طبعا نذكر هذا المقطع ولو هو خارج التفسير لأم المصائب زينب عليه السلام، عندما خرجت بعد مقتل الإمام الحسين أخيها سلام الله عليه، خرجت بصوت حزين وقلب كئيب وقالت ومحمدا هذا حسين بالعراء تسفي عليه ريح الصبا، هذه الريح الطيبة طيبة النسيم. إذن إخواني وأخواتي، عندما جفت الأرض قال لهم موسى بعد شنو حجتكم؟ ادخلوها. قالوا يا نبي الله نحن 12 قبيلة، بنو 12 أبا، وإن دخلنا رام كل فريق منا تقدم صاحبه، ولا نأمن وقوع الشر بيننا، فلو كان لكل فريق منا طريق على حدة لأمنا ما نخافه. الله يساعد قلبك يا نبي الله موسى عليهم. فأمر الله موسى أن يضرب البحر بعددهم 12 ضربة في 12 موضعا إلى جانب ذلك الموضع، ويقول اللهم بجاه محمد وآله الطيبين بين الأرض لنا وأمط الماء عنا، فصار فيه تمام 12 طريقا. هنا انشق 12 طريق من خلال ضرب موسى لذلك الموضع. وجف قرار الأرض بريح الصبا. فقال لهم موسى عليه السلام بعد شنو حجتكم؟ هم عندكم حجة؟ ادخلوها. قالوا كل فريق منا يدخل سكة من هذه السكك لا يدري ما يحدث على الآخرين. احنا نريد بين السكك اكو شنو؟ أطواق حتى نشوف شنو يصيبهم. فقال الله عز وجل فاضرب كل طود من الماء بين هذه السكك. فضرب فقال اللهم بجاه محمد وآله الطيبين لما جعلت في هذا الماء طيقانا واسعة يرى بعضهم بعضا منها. شلون الأطواق يشوفون من يمشون واحد يشوف الثاني. فحدثت طيقان واسعة يرى بعضهم بعضا منها، ثم دخلوها بعدما أنهكوا نبيهم عليه أفضل الصلاة والسلام بهذه المطالب. فلما بلغوا آخرها، آخر هذا الخليج، آخر هذا البحر، جاء فرعون وقومه فدخل بعضهم. فلما دخل آخرهم وهم بالخروج أولهم أمر الله تعالى البحر فانطبق عليهم فغرقوا، وأصحاب موسى ينظرون إليهم، أمامهم ينظرون. فذلك قول الله عز وجل وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون، أي تنظرون إليهم. هنا هذا الكلام في هذه المقاطع من الآية كان ينطبق على بني إسرائيل في زمن نبي الله موسى على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام، وكيف نجاهم ببركة
هذا الدعاء المبارك بمحمد وآله الطيبين الطاهرين. فهنا قال لهم: أنتم من باب أولى أن تؤمنوا بالنبي محمد وآله، وأنتم ترونهم أمام أعينكم وترونهم بين ظهرانيكم. فقال الله عز وجل لبني إسرائيل في عهد محمد صلى الله عليه وآله: فإذا كان الله تعالى فعل هذا كله بأسلافكم لكرامة محمد صلى الله عليه وآله ودعاء موسى على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام دعاء تقرب بهم إلى الله، أفلا تعقلون أن عليكم الإيمان بمحمد وآله إذ شاهدتموه الآن، أنتم أمام أعينكم تشوفونه، فكيف لا تؤمنون به؟ إذن هذه الآية تنبيه لبني إسرائيل في عهد النبي صلى الله عليه وآله حتى يتبعوا أسلافهم ويؤمنوا بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وكذا بآله الطيبين الطاهرين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.